السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم وصفه ديال اللي كتصلح للكحبه. كتصلح للكحبه والتنفس، مهمه ومزيانه للبرد والتنفس مزيان. زعما الا جربتوها غتكون زعما نتوما غتردوا عليا الشوار ملي غترتاحوا فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندنا الشريحه البلديه هذه اللي استعملت، وعندنا الثومه كما كتشوفوا حمراء، وعندنا الزعتر، وعندنا كاس مع مرش ديال زيت العود الحره. هذا الشيء غادي نغسلوا هاد الشريحه ونغسلوا وهاد الثومه، ونكونوا غاسلين الزعتر حتى هو نغسلوه ونقيوه، وغنرجع معكم ملي نغسل هذا الشيء. دابا بعد من ما مشيت غسلت هاد الثومه اللي هي نص رابعه، وهنايا الشريحه البلديه رابعه، وهنايا 2 معالق ونص ديال الزعتر كبار، وكما قلت لكم هنا كاس لارو ديال زيت العود وكاس كبير ديال الماء. غادي ناخذ طنجره بحال هذا الشكل هكا، هذه راه مغسوله، غنسوسوها ونغسلو ونخويو حتى هاد الشريحه. هاد الزعتر غادي نحتفظوا به حتى الاخر، نكونوا منقينو ومغربلينو ومحكوك، غنحكوه بيد يدينا اولا ندقوه بشويه بالمهراس. غنزيدوا عليه هاد الماء كاس كبير، ونخليوه حتى يوكح، يبقى طيب حتى توكح، العافيه تكون مهيله، ما يبقاش فيها كاع هاد الماء. وهاد زيت العود حتى هو غنحتفظوا به حتى الاخر مع الزعتر، هادو بجوج غنحتفظوا بهم حتى الاخر. دابا غادي ندوزو نديروا هاد الطنجرات تبقى طيب حتى تبان لكم هاد الشريحه تنفخات، والثومه تقيسوها تلقاوها طابت، تقيسوها بشي فرشيط ولا راس تاع الموس. دابا غنمشيو نشعلوا عليها البوطه. دابا نشعلوا عليها البوطه ونقص البوطه حتى بحال غتطفى، بحال هكذا تخليها بحال غطفى. ها هي شوفوا معايا، ونخليوها طيب بجهد نص ساعه بحال هكا. المهم تكون بحال هكا كديروا في الشغال وهي كطيب حداكم، وتردوا لها البال ما تحرقش، غير توكح ما يبقاش فيها الماء. مازال ان شاء الله دابا شويه ملي تقرب طيب راه غادي نعاود نرجع معكم. دابا نشوفوا الطنجره كيفاش ولات، شفتوا معايا. غنضيفوا عليها واحد 4 ديال التمرات اولا 5 باش تعاون شويه على العسل، باش اللي ما عندوش العسل يمكن ليه يعوض بالتمر. نسيت انا في الاول ما ضفتهمش، نخليهم نهبطوهم لتحت باش يطيبوا. التمر دغيا كيطيب، ملي غتوكح نرجعوا معكم نوريكم كيفاش ولات. ودابا بغينا هاد الزعتر راني شديته دفيته شويه ونقيته. ملي كتدفيه غير كيتبدل ليه شويه اللون صافي في البوطه، غير يدفى المقله ولا شي طبيسيل ديال لينوكس وشي حاجه تسخني فيها. نقيته ودابا غنديرو هنايا في هذا المهراز ونهروشو شويه كيف يمكن لكم باش ديروه حتى بايديكم، تحكوه بين يديكم اولا بحال هكا بالمهراز، غير بشويه ماشي بدقو، غير تحكوه بحال تحكوه. كاين اللي دابا اللي ما يقدرش يحكو بين يديه مع شويه كتير. انا غادي ندقو من بعد نرجعو. دابا ولا مدقوق كما كتشوفوا، انا غادي نغربلوه دابا. صدقوني هاد الوصفه راني هاد الوصفات كلهم راه مجربين، عاد باش درتهم كان راجلي نيت مريض وبنتي، والحمد لله لقيت عليها استحسان، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الوصفه، استفدت منها الناس كلهم الحمد لله، ولقيت عليها احسان كبير. دابا غربلته، ودابا بعد ما طابت وحيدتها من الطنجره خليتها تسهمت شويه، ما تبقاش سخونه، تبرد شويه. ودابا هي دافيه، غادي نخلينا هادو 2 حوايج ممكن طحنوا هاد الشريحه وهاد الثومه والتمر، يمكن لكم طحنوها في هاد الماكينه هاشوار. بعد ما طابت ودرتها في الطبسيل حتى بردات شويه، ما بقاتش سخونه بزاف،
ولات غير دافيه. غادي نحيدوا ليها هاد شوف ملي كتسلق كيفاش كتولي. دابا نحيدوا ليها هاد الكحات، بعدا ندير لكم بالكم وكحات ما بقاش فيها كاع الماء، بحال هكا ناشفه. ها نتوما غادي نحيدوا لها هذيك النباته، ما بغيتش نحيدها من الاول حيت كتكون داخله. ونعصروا هاد الثومه بحال هكذا، نعصروها كلها بحال هكذا، نعصروها. بغيتو تطحنوها في هاد الهاشوار ممكن، ما بغيتوش غادي يمكن لكم تمعسوها غير بالفرشيطه ممكن تمعس، غير هي تطلب شويه الوقت. انا دابا بغيت نسربيها دغيا، داكشي علاش درت لها الهاشوار باش نسربيني. ها نتوما قلت لكم ديروا لها غير بحال هذا الشكل بحال هكا وطحنوها مزيان. دابا غادي نقشروا هذا الشيء كله ونرجعوا عندكم. وحتى هاد التمرات هما شوفوا كيفاش طابوا، نحيدوا ليهم العظم ونلوحوهم حتى هما في الماكينه. شفتوا معايا؟ ودابا بعد ما نقيتها كلها، ها هي كما قلت لكم راه ممكن ديروها بالفورشيط، انا عندي كتير وما بغيتش نضيع الوقت، درت بحال هكا. ها هي الزعتر اللي كنا غربنا وصيدنا كنضيفوه. بسم الله. وهنا هذاك زيت العود، زيت نباتيه جديده وحره. وهنا العسل نسيت ما قدمتوش لكم في المقدمه في الاول، نديروا منه 2 معالق كبار. وهادشي مازال دافي باش دغيا يتطحن. وغادي نغطيو عليه ونطحنوا كلشي. من بعد ما طحنات شوفوا معايا كيفاش ولات بحال شكل ديال الكوفيتير. غنحيدوها من هذا ونرجعوها للطنجره، نحيدوها من هذا الهاشوار ونرجعوا معكم. من بعد ما كملناها كلها غادي يمكن لينا نزيدو واحد شويه ديال الزيت حتى نعاودو ندفيوها في هذا في البوطه. الزيت على حسب نتوما شحال ما بغيتو تزيدوا، نص كاس ولا اللي بغيتو على حسب، حيت قد ما زدتوها الزيت كتبقى مزيانه. دابا غادا نعاود نسخنها فوق البوطه واحد شويه، عاد كاجيو معايا نسخنها فوق البوطه. من بعد ما نخليو هذاك الزيت اللي زدنا في الاخر حتى يندمج مع هذا الخليط، راه كيولي بحال الكوفيتي. شوفوا معايا ما بقاش الزيت دخلته كله، ما بغيتش باش ما نطولش عليكم الفيديو، راني مدفيه ناقصه البوطه عليه، كنحرك حتى غيدخل هذا الزيت كله ان شاء الله. عرفتي راه كتجي رائعه. كل نهار ياخذ واحد معلقه في الصباح ومعلقه في الليل، واللي في الدار ممكن يديروا حتى 3 المرات. بالنسبه اللي خدام 2 مرات كافي، في الليل وفي الصباح. راه مخيره، جربوها غتصدقوني بالله راها مخيره. مازال غندير لكم واحد الوصفه اخرى ان شاء الله من بعد اللي ما فيهاش الثومه، صلاح مالين السكر، راها كتجي رائعه. من بعد ما حيدتها من فوق البوطه شوفوا معايا كيفاش ولات. دابا غادي نكولها بسم الله بالشفاء ان شاء الله الجاني. غنخويوها هنا في هاد القرعات، من بعد ما تكون مغسوله ومعقمه نعمروها كلها هنايا. صدقوني جربوها راها رائعه. هادي فيها شويه الخدمه ولكن راه مزيانه. مازال ان شاء الله غندير لكم واحد الوصفات اخرين ما فيهمش الخدمه بزاف، دغيا توجدوهم بسهوله.
بقاو معايا على ما نخوي القرعه. ودابا بعد ما عمرناها شوفوا معايا كيفاش كتولي. دابا غنزيدو عليها مازال الزيت حتى يتغطى بالزيت. هاد الزويته راه غتولي زوينه. شفتوا معايا ها هي عمرات الزيت ما بقاش كيبان. بد ما كثرتو الزيت ماشي مشكل. وغنديروا لها واحد لاستيكه بحال هكا نصبوا بها، ونديروا ليها بلاستيكه، ونجيبوا واحد الغلاقه اللي تكون ديال الحديد كتسد، نسدوا عليها هكا مزيان ونخليها واحد النهار. بالنسبه اللي معني مريض ومحتاج ليها يخدمها حتى من النهار الاول بحال هكذا، وتخليوها على برا حتى تبرد تماما. عاد يمكن لكم هذيك الساعه ديروها في الثلاجه، وتبقاو كل مره تملي تبغيو تاخذوا تدفيوها شويه بشي طبيسيل صغير ولا مقيله صغيره ولا شي حاجه، وتعاودوا ترجعوا تعاودوا تاكلوها بالصحه والراحه، والله يجيب الشفاء للجميع يا رب. وما تنسونيش من لايك ومدعمون القناه ديالي، وكنتمنى لكم التوفيق لينا وليكم جميع العباد. وكنشكر بزاف الناس اللي تواصلوا معايا اللي دعموني، وشكرا للجميع. خليتكم على خير والسلام عليكم.